هيك اول شيء بنكون عم نساعد ال environment. وهون خاصة بهيدي القصة. لا انا عم لبنان. فيكم تساعدوا لبنان، انا اعطيكم فكرة اذا فيكم تساعدوا. اصلا هلا لبنان فينا نشتري. تحكوا عيونكم اذا بدكم تشتروا قصص ما بتفكروا فيها عادة، مثل كيسه تشتروا فيها ال groceries، هيدي فكرة من وبتعرفي مش مجهزين. okay، الخبر ال cadeau الثاني هي اشتروها حقها 100 دولار بس، شفت شو حلو وسعرها كثير حلو، وال 100 دولار بتروح كلها لحتى يساعدوا على تنظيف المي ويقدموا مي. خبرك شغله كمان، boutiques كمان بلبنان عم بيعملوا نفس الشيء، بتشوفوا عليهم special tax. please اعملوا research، وخاصة بايام هلا كمان بالعيد، حتى كمان مش لو حتى بالعيد لحتى نساعد بعض، ما في احلى من الواحد يساعد. shoes شو بتحبون هول؟ ف هذا ال style وفي منه عده designs. مش بس اخر cadeau عندنا لليوم هي ال Jasper glasses the marine، اذا حبيتوا، وكل ال proceeds بيروحوا لبنغلاديش، السلفادور و India، بيساعدوا العالم اللي عندهم مشاكل بالبصر. فهودي بدنا نحكي عن ال show stealer، وريانا مش اول مرة بتكون ال show stealer and show stopper مثل ما بيقولوا. ختام. ختام. بتعرفي ميشا، نقرب على الصورة الثانية وانا بجيب لكم اكثر. لبسهم بال seventies على تخيل. مصمم و style تياب انا I fell in love، حسيت it's كثير ذكرني بال fashion show السنة مثل beautiful. انا حبيت كيف خسرها بال metallic golden metallic belt على، انا ما بعرف اذا هي، بس حسيت، انا حسيت كمان بستيفان رولينز يلي معروف انه بتصاميمه يدخل هذا ال style. وكمان يعني اذا بدكم تلبسوا حيلا شيء سام، لبس الفضي منها بتحطوها بتشيلوها مثل قبه، اذا بدكم تزيدوا هذا ال كيف بدي اقول لك، يعني مثل هذا ال style على simple بيكون كثير حلو. هون جبت لكم صورة. انا صعبة ضيقه علي. بدنا نعيط لك اليوم السلطانه. ايه يعني ميشا عم تتبع style السلطانات. ايه كثير دارجين. سلطانه ميشيل. thank you. هاي لنا انا وياك شادي، ها. okay، هلا we're gonna get down with Mickey Mouse. للشباب اذا بتحبوا ال T-shirts، كثير دارج هلا تفوتوا ال cartoons على بس على فكرة هذا بطل، هذا بطل. بتعرفي انقهرت انه انا مرة قلت ليه ما بنعمل شيء هيك نحن بلبنان؟ على فكرة هاي فكرة. هذا سجليهم هيك، سجليهم باسمي. هالمسافه كلها. هذا شو كان، اوتستراليا؟ على الجسر. واكيد في عالم بيعملوا مساج اجيهم على كانوا عالم من ال Guinness Book World of Record وعطونا الدبلوم لل Danish Institute ولل Hong Kong Designers. هلا صار وقت اخبركم اذا if you wanna spread.